بون انا البروميير جور غد من داك هاك لا ميزون على برا كش عامله كاين بسي جاردون فوالا كاين بزاف الريح ايماجيني با بلي راح تكون هكذا فينالمون بزاف الريح اي بون واش نديرو دونك البروبليم سي كل ما كيكون الريح الغبار يطلع دونك الرمل ايتترا ان توكا صافا لا شومبر عجبتنا سي فري كو في الليل ما كان والو اوكين انيماسيون كلش مي بون اون اي دو فامي ولا 3 فامي وما كاش فريمون اون انيماسيون دونك ابار سا يعني شويه اون سوني شويه على شيه سي كلار كو معناش ان اوتيل ولا ديجا يا با دو تيليفزيون في لا شومبر دونك فوالا سينو عجبنا الحال اون سي ديتون ريحنا صافي دو بيان دونك فوالا فين نوريكم شويه الدخله هاي كاين جو ان لون كولوار وهنا خرجنا فوالا ما كاينش كون جاردان رانا في لابلاصة تاع غرداية الصناعة التقليدية ايتترا فريمون سي كتابة رانا في البيرو تاع المرشدين باش نشوفو واش كاين في القصر جوست اكوتي باسكو سي انتردي نروحو وحدنا بلا مرشد. انا حابسين في باركينغ دابا تعدي صح يشوف لنا واحد الخيمه لهنايا ولا مليحه باش نروحو نفطرو فيها. دونك قبيله كنت نوريكم فلوغنا وكلش هذيك سيتي السوق تاع غردايه في لابلاصات سي فريمون سامبا وكلش كاين اللي يحب يقضي فوالا لي زيبيس هاد العفايس كامل. سينون il faut prévoir des baskets et des sacs à dos parce que sinon تعياو و لا بوسات امبوسيبل باسكو ما كاش ما تمشيش تما ترقان شويه مخسرين ايتو سي با كاروسابل يعني كاين البافي وكلش بصح فوالا ما تمشيش فيهم لا بوسات. بغيت راني نستنى عينا شويه دوك نفطروا بعدك ندخلوا لا ميزون دوت هذيك باش نريحوا ادريس يدير لا سيست وكلش من بعد نعاود هذا شوفوا شحال سي بو. هذه سي اون اجونس دو فواياج نورمالمون شابه بزاف un truc comme ça voyage sans frontières. Enfin bref, je vous reprends بعد. Bon, le restaurant qu'il a fait c'était vraiment très bon. Donc je vous le conseille.
نورمالمون حطيت لكم مابخي شتو وين جاي قدام هذيك اجونس هذيك توريستيك. دونك فوالا سي ان روبير. حبس دوكا حبسنا باش نشري كلش حاجه بارده وكلش ندخلوا للدار، ندخلوا لا ميزون باسكو لهنايا كشغل كيلحق وقت لاسيست يقول لك حنا نقيلو وعندهم الحق باسكو سخانه. ديكو فوالا راني ان فاس الغون بوين هذاك تاعهم برينسيبال. ها وليك الغون بوين فريمون بيان، عجبني الحال بور لانستون. العشيه نورمالمون كيف نزيد نخرجوا نروحوا لهذاك المهرجان تاع الزربيه. اوتون البارح كان البروده بون مع صباح ربي كاين البروده ايتو، اوتون مع العشيه يفي فريمون تري شو. ما باليش راهي كوميا دو دوغري 25 كي دمي الوغ كو في الجي راهي البرد والشتا ايتترا. بون معناش ميم كليما على كل حال مي فوالا يعني كاين سخانه. دونك في مارس سي با لا بان زعما تجيو معاكم حبايب بزاف سخونين. بون نفتح البلاصه واسمها نفلات. ما بديت واحد ديفرانت هذه c'est un éco-parc, apparemment il y a des oiseaux et tout ça. Je vais pas trop filmer, pas trop parler parce qu'il y a بزاف الريح طلع تسمعوني. شوفوا بلا فيراي يخدم واحد لي تروك مانيفيك بزاف شابين. بلا فيراي تاع لي فواتور جادور. فرانشمون هاد لوندروا بزاف شباب. دونك اللي يجي لغردايه لازم يجي يشوفو صاو فريمون لو ديتور. كيما قلت لكم دونك كاين دي انيمو اللي وريت لكم في لا فيديو. كاين هادوما لي
شي با يفي دو ريسيكلاج مع لي بياس ديتاشي تاع لي فييكول وكلش، غير رجعهم جوغ دي زانيمو. سي جوست مانيفيك فرانشمون، بزاف بزاف ترو جو ادوري هاد البلاصه. بومرة، ومن بعد في القرن الرابع عشر عندنا أتيجي كنيسة. وفي أواخر القرن الرابع عشر نخرج من السوق. في أواخر القرن الرابع عشر عندنا أتيجي اللي هي مليكة وكل واحدة من هذه عندها قصر تاعها. فوالا هما قصور يكونوا لنا المنطقة هذه وادي. كيجيبهم واحد تلعب واش يدور لي دوني واش كما هنا راهم نبيعوا صور حقنا ماشي حاجه جديده. وفي الزمان كانوا يبيعوا هنا ادوات المنزل تسمى الحاجات المراه. بجانب اي شك طويل لقاو نخلة باه الماء اللي يكون فايد منها شربوا النخلة. الاركيتكت ولا اللي دارها الاركيتكت تعلموها من زمان هو اللي علمهم الاركيتكت بناو على تحسنوا مع الوقت. فوالا هذا الباب هذا وين كانت خلصت المدينة في القرن الرابع عشر. كي تأسست المدينة كانت الحدود تاعها هذا هو هذه هذه واحدة من المحاضر اللي كانوا يدوا فيها العلم. يجوا وفدات علمية من المشرق والمغرب يقراو هنايا. كانوا يجوا من عمان لهنايا يقراو هنايا. داكوغ. صاحب المحضرة هذه اسمه الشيخ عبد يحيى. مدينة أتيجي نرجعوا فيها. هذا من بقايا اسمه مسجد تاع التفيلة قبل ما خامس هجري. قبل ما تكون بلدة بنيسة. خامس هجري يعني.
الوغ دوكا راني في لا شومبر مقبله لي زيماج اللي وريته لكم تاع القصر تاع غردايه. دونك تاع بني يزقن يعيطولو بلا اي يزجن هكذا بلا لونغ تاعهم يعني بالامازيغيه فمزابيه تاعهم. دونك سي فريمون بيان. بالكم سي با دو تو شير كي تدو معاكم ان غيد يعني كيما انا مع ادريس وباباه جينا وحدنا بلا لاجونس بلا والو كيما على بالكم. دونك سا نو ريفيان بوكو موان شير باسكو انا كنت سقسيت في اون اجونس وقالوا لي تسقى منا ايماجيني بلي تسقى منا 2,600,000 للواحد. دونك ان توتال دو 5,200,000 اور كو حنايا الكريه اللي هنا حتسقى منا 2 مليون ولي غيد ما يسقاموش كامل غالي. باغ اكزومبل قبيله خلصنا 36,000 بين زوج. دونك فوالا دار بينا كاع لو تور فهمنا قداش تبنات وهذوك القصور كامل طلعنا الفوق كيما شفتوا قداش تبناو وعلاش كانوا يستعملوهم ايتترا. سي سوبر انتريسون. ورانا قانيت البيبان باسكو هذيك لا فيل فيها بلوزيور بورت بيبان القدم بيبان جدد ايتترا. سي ايبر انتريسون. دونك الواحد يجي وحده ما يسحقني اجونس ريان دو تو ويروح لي كاين لي بيرو دو توريزم في شاك قصر ولا في الدخله عندكم بيرو دو توريزم ولا فوالا تخلصوا عندكم بيرو دو غيد بلوتو. دونك ميم الصباح كيما ديتكم هذاك السوق تاع غردايه تاع غردايه كيف التما ثاني يا بيان بيرو دو غيد وشنو لي غيد كانوا كامل خرجوا وحنا ما با ترو دو طون قال نقعدوا نتسناوهم جو اون بوفي با مع ادريس وكلش كان لازم ندخلوا نروحوا نفطروا وكلش حاجه ادريس ما قدروش نطولوا بزاف. دونك فوالا هذا هو الدوزيام جور سي فريمون بيان. درنا 3 سورتي لو زو هذاك بزاف شباب هذاك لو بارك ايكولوجيك بزاف شباب يا ريان ندير هذاك عجبني بزاف سما كود كور. وكما شفتوا كاين دي سكولتور يخدمهم هو شيبا شكون يخدمهم المهم بلا فيغاي يعني لي بياس ديتاشي تاع لي فواتور تاع لي موتو ايتترا. فرانشمون يخرج دي زانيمو بزاف شابين كيما دايوغ درت لكم دي زيماج بزاف لي زيماج. ومن بعد رحنا دونك فطرنا في هذيك الخيمه. نحط لكم دايوغ لو منيو ديالها هنا ولا ما كنت حطيت لكم قبيله في لا فيديو. ومن بعد من تما كما شفتوا جينا دابور لهنا تكسلنا ريحنا درنا بتيت سياست مع ادريس. عبالكم كي يكونوا عندكم دراري بروغرام تاعهم دير كومبليتمون. دونك اون ايتي اوبليجي نهار رحنا نلبس كراج اون ايتي ليبر وحدنا وكلش مع ادريس. سي با كوني با ليبر لازم بك البروغرام يتبدل. هذا ما كان باسكو ما فين تسقسوني تقولي جوغ كيفاش ديري كي تروحي اون فواياج مع ادريس. انا جو مو فوا با ما نكذبش عليكم جو مو فوا با نروح اون فواياج ونخلي ادريس كامل سورتو هكذا اون سيمين ولا نو سي ترو ليله ليلتين هكا دي فوا كي تحتم نخليها في الدار ما نروح لدارنا ولا وي بصح باش نروح فاكونس وهو ما نديهش نو سي با بوسيبل بور مو. كل واحد يدير حسابه بيان سور. ما قلت لكم من بعد رحنا لهذاك القصر تاني سيتي مانيفيك. دونك فوالا 3 اندروا درنا السوق والبارك ايكولوجيك وهذاك القصر تاع بني زكن. دونك فوالا لافونتور كونتينيو. اليوم سي لو دوزيام جور درنا غير تراجي دونك عيينا اليوم سيتي ميو نضنا اون فورم ان بتي بو غدوه ان شاء الله هذا لي سرا انكور ميو اون بليس ميم الحال غدوه ان شاء الله حيتسقم باسكو اليوم يافي دي فونت صابل اي تو. سي لا بيتيت بارونتيز باش نكمل لكم هذا لو فلوغ. j'espère يكون عجبكم en tout cas n'hésitez pas à laisser un petit like. Je vous embrasse et à demain inchallah.